طيور الأبابيل. طيور الأبابيل. خلك بعيد وخل مكة وأهلها، وعلى المدينة يحمق الفكر لا تعيل، والزم حدودك يسود الوجه خذها، لا نجعل الدنيا معك صبحها ليل. واحذر تمس المملكة مع شعبها، ولا لآل سعود تسيء بالقيل. بنقص لسانك ونقطع عرقها، كلمة تحاول مس سمعة رجاجيل. وحلمك تفكر في الحرم يا كلبها، النجس ما يوطي الحرم دوك تفصيل. كافر نجس ويا ذا المجوسي يبلعها، يحرم عليك الصحن وزمزم وميسيل. وانغرتك نفسك وونك بطلها، ومتساند ويا الحمر وتظن بك حيل. نحنا نبيدك والنوايا نقصها، واحذر ترى وياك قد طفح الكيل. وان جيتنا بجنود وناوي حربها، وسلاحك يهودي الصنع وانته عميل. جيناك بجيوش السماء ويا كثرها فوقك، وناظرها طيور الأبابيل. ولا ظن الأحمق قد نسى من قربها، ماضي برهه وجيوش ما طاعها الفيل. حمقى مثلكم قد نووا فيها دمها، كن فيكون ورمية الموت سجيل. واذكرك بابطالنا في زمنها، نحنا لنا البيدة ونحنا لنا الخيل، ونحنا لنا السيف الذي كم قطعها روس الكفر إلين ولوا مخاذيل. ونحنا ترى رجال الصحابة ونسلها، أبطال من أبطال جيل ورا جيل. الله ودينه والنبي وما تبعها، وقرآننا في قلوبنا له تراتيل. ونحنا نحب الموت شوف اش كبرها، حد يشتري موته نعم دون من نميل. نحنا أهل الإسلام وفي الموت قدها، نشري الشهادة والشهادة أكاليل. وعزة أبو القاسم وعزة أبو القاسم لنحمي رملها، ونرفع قدر مكة لأبعد من السيل. ومن جاب نيته سوء قاصد أرضها، والله لا نسقيه نهر من الويل. خذ من عرب زايد رسايل حبرها، خذ من عرب زايد رسايل حبرها. دم الشهيد ولو غدت دمك السيل، وياك يا سلمان نشرب صبرها. وعيال زايد كفو في كل تأويل، وجيش كما سرب الصقور وجنحها ما هي بريش إلا سيوف مساليل. يقودها القايد محمد صقرها، صقر الجزيرة ما له وصفة تماثيل. الحر الأشقر لنواها فعلها، وما كان صعب في حكمته تساهيل. ما هو ولد زايد عيل شو بعدها تم، وكلمته ما لها أي تأجيل. وإحنا الشعب وكل الإمارات كلها، والشعب السعودي شعب واحد كما قيل. نموت ونحيا والعروبة قدرها شامخ، وعزتنا بروس البراجيل. تامر يا سلمان الحزم واعتبرها، الرجال عندك من هنا القاصي النيل. كلنا إلى الكعبة ونحمي منها، ومن مسها بكلمة جعلناه لا حيل. الشاعر سعود المزيني.